هو الفلاحه. فكيف يعقل ان مطيشه في بلادنا غاليه؟ علاش؟ غادي تقول لي مطيشه غادي تجيك من اكادير. هذاك اللي شحال هذه مطيشه كانت تتزاد 10 ريال ولا درهم، تنقولوا ما مطيشه، تيقول لك الشتاء ما كاينش اللي غادي يدخل يجنيها، الشتاء طاحت بزاف، ما كاينش اللي غيدخل يجنيها، ما لقيناش الخدامه. دابا زادت 10 دراهم مطيشه، 10 دراهم، من 2 دراهم طلعت 12 درهم. اليوم 13 دكتور. يعني 10 دراهم اللي تزادت ماشي درهم. اللي تزاد، نعم. كي غادي زيادة. نديروا نفسروا هذا الشيء هذا؟ ملي كتقول له هذه من اكادير، حيت من اكادير هذاك اللي غادي يشريها من عند الفلاح غيشريها بالجمله، عنده واحد الكتار ولا جوج ديال المطيشه كيشريهم في الصنادق، كيهزوهم في الكاميون، كيزيد لهم غير شويه وكيبيعهم لواحد اخر، كيزيد عليه شويه الفلوس، كيربح شويه الفلوس وكيبيعهم لواحد اخر، وهذاك الواحد اخر كيقبض بها الطريق حتى للدار البيضاء باش عاد تفرق على الاسواق الجانبيه للدار البيضاء والدار البيضاء. كيقول لك انا خلصت المازوت، زاد عليا المازوت، المازوت راه ال double، راه مطيشه ما يمكنليش نبيعها بنفس الثمن، راه جبتها لك من اكادير حتى للدار البيضاء. متفق معك اسيدي، زاد المازوت، ولكن ملي كنمشي للحكومه تلقاها الحكومه تتقول لك دارت شحال من عمليه وبرسم الدفعه دفعه الدعم الرابعه تلقى مهنيو النقل 740 مليون و520,800 درهم، والحصه الخامسه 495 مليون، والسادسه 453 مليون، والسابعه 644 مليون، والحصه الثامنه 436 مليون ديال الدرهم. فالاجمالي دابا حنا في التاسعه، الاجمالي ديال هذا الدعم اللي عطاتو الحكومه، اللي خصاتو الحكومه لصحاب النقل المهني باش ما يغليوش علينا، مول الطاكسي ما يغليش عليك، يركبك بنفس المبلغ اللي كان تيركبك شحال هادي، ومطيشه توصلك بنفس الثمن اللي كانت توصلك قبل ما يغلى هاد البنزين، واللي غادي يسافر من مدينه لمدينه ما غاديش يتزاد عليه الثمن الى اخره، لان النقل هو كل شيء. اذا شحال وصلنا؟ وصلنا 4 المليار و236 مليون ديال الدرهم و799 ألف درهم و700 درهم اللي عطات الحكومه المهنيين النقل. علاش؟ باش تبقى الامور هي هذيك، ولكن الامور ماشي هي هذيك. اذا عطينا خرجنا تقريبا 5 المليار، ما كاملاش 5 المليار، خرجنا 5 المليار باش تبقى مطيشه ب3 ديال الدراهم، باش تبقى طاطا ب3 ديال الدراهم، باش تبقى البصله ب3 ديال الدراهم، ويخرج هذاك السيد البناي اللي كيجلس في النواله وكيدير الكاميله ديالو، الطاوه ديالو صغيره، وكيتعشى هو والزملاء ديالو اللي تغداو الزملاء ديالو، يمكن له يتعشى ب10 ديال الدراهم، كيلو المطيشه وكيلو البصله وكيلو ديال البطاطا، وكيدير داك الكويميله ديالو ويطيبها، ولا بغى يلددها يزيد فيها واحد 10 درهم ولا 20 درهم ديال اللحم. دابا اللحم اللي كان 65 درهم او 70 درهم رجع كيدير فوق 100 درهم. اذن كي غادي يدير كل هذا السيد هذا؟ دابا واش الناس غادي يرجعوا كيتفرجوا كيشوفوا في الخضره؟ عباد الله راه شحال هادي كانوا كيدوزوا عند الجزار وكيبقاو يتشهاو، وكتكون انت واقف وكتشوف شي واحد مسكين دايز كيتشهى ولا شي وحده، قول الله يكثر خيرك داك الشيء اللي غادي ندير انا، كتقول دير لهذا السيد هذا. واش دابا نبقاو نديروه في مطيشه؟ واش دابا الواحد يبقى يتفرج في مطيشه؟ حنا في بلاد ديال الخير، بلادنا ديال الخير، بلاد الخير، مطيشه عندنا كتزرع وحنا كنصدروها. المخطط الاخضر بدا في 2008، 2008 خرجنا فيه اكثر من 100 مليار. علاش؟ باش ننميو الفلاحه ديالنا، باش ننهضوا بالفلاحه ديالنا، باش نعصرنوا الفلاحه ديالنا، وباش نحققوا الاكتفاء الذاتي، وباش نلقاو الماء، ما عمر يكون عندنا الجفاف بتحليه المياه. فين هاد الارقام اللي تخسروا؟ فين هي النتيجه اليوم اللي ما لقاش انا مطيشه بجوج ديال الدراهم وثلاثه دراهم؟ الا كان هذا المخطط الاخضر دار باش ما نوصلش دار وما وصلش للامن الغذائي ديالي، تبقى لي مطيشه وبطاطا ديالي والبصله والدنجال والفلفله باش كيعيش المواطن المغربي، يبقاو له فوق الطبله ديالو ويشريهم ب 10 دراهم كلهم، كيلو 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 ب 10 دراهم كلهم، ماشي لواحد 10 دراهم. هذا هو باش نقول انا المخطط الاخضر كان عنده فعاليه. اذا اليوم هذه المبالغ اللي كنخسروا اليوم ديال المهني النقل اللي كتخرج الحكومه وكتقول لك انا درت مجهود جبار باش نحافظ لكم على القدره الشرائيه، ما حافظتوش على القدره الشرائيه، ما حافظتوش على القدره الشرائيه. اذا شنو هو البديل اللي عندكم؟ شنو غادي تقولوا لنا؟ كي غادي نديروا نعيشوا؟ ملي كنقول كي غادي نديرو نعيشوا، راه 70 و80% ديال المغاربة اللي كان تيمشي ب 100 درهم وب 70 درهم و 50 درهم وبالقفه ديالو خاوية وكيجي بها عامره. غير هذه واحد العامين ولا 3 سنين هادشي كان تيوقع. دابا حنا غاديين وحنا كنطلعوا. اذا واللي كيزيد يكمل علينا هو ان حنا جالسين كنتحرقوا في هذا الشيء هذا، والحكومة ولا يخرج شي واحد يبرد علينا، ولا يخرج شي واحد يشرح لنا، ولا يتجرأ شي واحد يقول لنا ها شنو ها الصعوبات اللي لقينا. راه حنا ما قدرناش، راه الغالب الله، راه تقهرنا، حتى حنا حكومة تقهرنا. ها دابا المواطنين ما ينعسوش؟ لا، خص المواطنين ينعسوا، خص الحكومة اللي ما تنعش. علاش؟ لان خصها تبات في الليل كتخمم اشنو غتقترح لنا غدا باش تحل هذا المشكل وتوفر لنا البطاطا والمطيشه والدنجال والفلفله والبصله. واش شي حاجة كثير هادشي اللي طلبنا حنا، ان ترجع هادشي للاثمنه العاديه؟ اذن فين هو الذكاء ديالكم الحكومه؟ فين هو الابداع ديالكم الحكومه؟ فين هي الاستراتيجية ديالكم الحكومه؟ فين هي بعد النظر ديالكم الحكومه؟ فين هو المخطط الاخضر؟ الا ما وصلناش لهذه النتائج، انه واخا تكون الازمة عالميه، على الاقل الخضرة ديالنا، بلادنا كتنتج الخضره، حنا ما يخصنا خير وما عمر يتغلى هذا الشيء هذا. انا ملي كيغلى السوق، ملي الدول اللي عندها البترول، ملي كيغلى البترول في العالم، واش هما تا هما كيتحرموا؟ تا هما كيتزاد لهم 10 دراهم في البترول؟ لا، ما كتزاد لهمش 10 دراهم في البترول. الدول اللي كانوا تيبيعوا بدرهم المازوت، اليوم كيبيعوا بدرهم ونص المازوت، اللي عندهم البترول. يعني كيبقى دائما في المتناول، دائما رخيص. هكا خص المفروض يكون عندنا. اذن خاص لازم تعاد النظر في طريقه التدبير، ويكون عندنا بعد النظر ونفكروا على 50 عام، ونفكروا عباد الله 50 عام. راه ما خص الهاجس ديالنا يكون هو الحملة الانتخابية المقبلة والولاية المقبله. راه ما خصناش نفكروا بولايه، راه ماشي 4 سنين و6 سنين هي اللي كتحدد الطريقة والسياسة والاستراتيجيه اللي يمكننا نشتغلوا عليها في بلادنا ديال 35 و40 مليون. راه خصنا نشعلوا لها 20 و30 و40 و50 عام، وخص تكون واحد المسائل اللي هي مقدسة ملي كنستثمروا في واحد الاستراتيجيه. ما تجيش حكومة من بعد وتحيد لك داكشي كله ودير استراتيجية ديالها جديده، تقول لك انا اللي كنتحمل المسؤوليه. لا، خاص مسائل اللي تكون هي ثابته، خاص تكون ثابته، واخا تجي حكومة جديدة تكمل على داك الشيء. بغات تبدع وتجتهد ودير استراتيجية اخرى تكمل، نغيروا مع الاستمراريه. واللي جا غادي يدير البرنامج ديالو، وحنا نبقاو غاديين كل نهار عندنا امل غادي تغير الامور، غادي تحسن الامور. اذن هادشي هذا ما فهمتش، هاد التدبير من جواز تلقيح، الزيادة في البنزين صاروخيه في البنزين، مباراة ديال الشباب اللي دوزوا ديال المحاماة، هادو كلهم مشاكل كتبقى نخليوها هكاك حتى كتنسى، حتى كتموت، كتبقى غادا حتى كتبرد. كم حاجة قضيناها بتركها. هذه هي سياسة هذه الحكومة، ما يمكنش نكملوا هكا. انا كنطلب حاجة وحدة، على الأقل تواصلوا معنا، شرحوا لنا، واجهونا، هضروا معنا، حاشوه لنا، تكلموا معنا، عطيونا قيمة كمواطنين. خرجوا البرامج، راه كنقول عباد الله خص لازم تخرجوا تواصلوا، قولوا لنا شنو كاين. انا معكم، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ولكن قولوها لنا. ولا حنا ما نستحقوش، حنا ما نستاهلوش، ما نستاهلوش انكم تواصلوا معنا وتشرحوا لنا وتقولوا لنا راكم كتسهروا وكتضربوا تماره باش تلقاو لنا حلول. حتى حنا راه كنسمعوا، حتى حنا كنفهموا ونحاولوا على الاقل نفهموا. ولكن هادشي هذا اللي غادي بهذه الطريقة وبهذا التدبير ما وصلناش للنتيجه، من اللي خاصة ان المواطن اليوم يلقى صعوبة باش يشري كيلو السردين، يلقى صعوبة باش يشري كيلو ديال مطيشه. لا، ماشي في بلادنا اللي هي بلاد الخير. نعم، بلادنا باعتراف عالمي بلاد الخير، خصنا نبقاو بلاد الخير، وخص يكون عندنا صدق وتكون عندنا جرأة وشجاعة باش نخرجوا ونتواصلوا مع المواطن المغربي ونشرحوا له. انا هذا هو التمني ديالي. واش كاين شي واش غنطلبوا منكم شي حاجة ما تقدروش ديروها؟ ولا كان شي اخطاء اعترفوا بالاخطاء. راه من اعترف بخطئه فلا خطأ عليه. اذا اعترفتي راه حنا كنسمحوا، ولكن غير يهضروا معنا، غير يشرحوا لنا. وتنظن هذه فرصة باش تكون عندكم ايضا تاخذوا المبادرة باش تعيدوا النظر في بعض الاستراتيجيات ديالكم، خاصة اللي كتعلق بالامن الغذائي. اليوم الامن المائي والامن الغذائي والكهربائي، هادو راه ثلاثة ما يمكنناش نعيشوا بلا بهم. راه الماء والضوء وبطاطا ومطيشه والبصله والفلفله والدنجال، راه على الاقل هادو غير باش نستمروا. راه ما يمكنش تبقى الحياة بلا ما نفكروا البعيد، نفكروا البعيد. راه ما يمكنناش نبقاو نشتغلوا على 6 سنين، وانا ما تيهمنيش من بعد 6 سنين ولا بغيت ناخذ ولاية ثانية بركة عليا 12 عام. لا، راه خصني نمشي بعيد، راه خصني نخمم ونفرش. قال لك فرش لولادك فين ينعسوا ولاد الناس. راه خص عيب الله يكون تصالح. واش ما يمكنش ندوز نمشي لموقع واحد وما نلقاش فيه كلام يعني مشين في حق افراد الحكومة والمسؤولين والوزراء؟ حرام نوصلوا لهذه المواصلة هذه اللي وصلنا لها في هذه البلاد ديالنا. حرام نوصلوا ان ما يبقاش الاحترام ما بين المواطن وما بين المسؤول. راه خص تكون نرجعوا للثقة ونرجعوا للاحترام ونرجعوا للتقدير ونعطيو للمسؤول حقه. وباش نعطيو هذا الشيء للمسؤول حقه، راه خص المسؤول حتى هو يكون في المستوى ويخرج يواجه المواطن ويشرح له.